ازيكم يا شباب، معاكم محمد، والنهارده مع شرح جديد هنتكلم فيه عن شرح برايم او اس سوفت وير. برايم او اس سوفت وير بيزد اون او مبني على المعماريه بتاعه الاندرويد. المعماريه بتاعه الاندرويد اللي احنا عارفينها بنستخدمها في الموبايلات وبنستخدمها في التابلتس وبنستخدمها في اجهزه كتير. المعماريه بتاعه الاندرويد بتتميز اللي هي ما بتحتاجش هاردوير تقيل، وفي نفس الوقت بتلبي احتياجاتك في الاستخدامات العاديه، زي اللعب الجيمنج على اللابتوب او الاستخدام البراوسرنج العادي او نقل الملفات والحاجات دي. ميزه البرايم او اس شكله مودرن اكتر، بلس كمان اللي هو خفيف في استخدامه ومش محتاج هاردوير تقيل. عشان كده لو شايف ان الكونتنت اللي احنا بنقدمه يستاهل، اعمل لايك وسبسكرايب عشان نوصل لعدد اكبر من الناس ونفيد عدد اكبر من الناس. يلا بينا نبدا. رجعنا تاني. ده اهم جزء في تسطيب الاوبريتنج سيستم. بنفتح الجهاز ونخش على البوت لودر. في الاتش بي اف 9 بنختار الفلاش درايف، بيجيب لك الواجهه دي. احنا بننزل عند ادفانس اوبشنز، بننزل انستليشن، بنختار الهارد ديسك. بيقول لك الاوبريتنج سيستم وهو بينزل هيعمل فورمات للهارد ديسك بتاعك، فلازم تتاكد تكون عامل باك اب للحاجه بتاعتك عشان تجنب الحاجه تضيع. ودلوقتي بيفورمات الهارد ديسك. دلوقتي البرايم او اس نزل، جالك دلوقتي اتنين اوبشن: ران برايم او اس او ريبوت. انا بفضل ريبوت. انزل على ريبوت دوس اوك. بنختار البرايم او اس او الاختيار. هو دلوقتي بينزل.